اليوم كان عندنا هو اخر يوم شغل بهذا البيت، فقررنا قبل لا نروح من البيت ننظف المكان مالتنا، شكو وساخة احنا سويناها لازم نشيلها. وهنا اول شيء جبت العربانه وشلت ذن الغراض، اكو قواني وشغلات زايدة وبوريات وكاشي زايد، خليتهم بالعربانه وطلعتهن برا. وبعد ما طلعت الغراض ذني برا، وهنا رجعت شلت ذني الغراض مالت ابو المجاري، المنهولات والاقباقه مالت المنهولات، خليتهن بالغرفة على صفحة على مود من يجي يشتغل بيها. وورا ما كملت هنا جبت المكناسه كنست هاي جوا الدرج، طبعا اكو هواي وساخة بيها، وساخة من عندنا وساخة من اللباخ، طبعا اللباخ هواي موقع بورق على الكاشي ومدمر الكاشي دمار. المهم وهنا مثل ما تشوفون قدامكم جمعت الوساخه كلها بمكان واحد، كنست الصاله ما بقيت بيها اي تراب واي وساخة. وهنا بعد ما كملت طبعا نظفت الصاله وما بقى بيها اي شيء، جبت العربانه جمعت بيها بقية الانقاض والوساخه وطلعت العربانه ذبيتها برا. وبعد ما كملنا هذه المرحلة نرجع للغرف، طبعا عندنا بالغرف هواي وساخة، هنا جبت المكناسه كنست الغرف وكنست هاي جوا الدرج، طلعت منها على باب المطبخ، طبعا كنستها كنسه بسيطة مو تنظيف نهائي هذا.